لي طابيلاسيون. كيمكن لي نجي نشوف هنايا اون هو ا غوش، كنلقى هنايا واحد لو سين اللي هو ان بو بيزار، عامل واحد لو كارو. في هاد لو كارو عندي واحد الشكل تاع ال. ملي كنكليك على هاد لو كارو هذا كنلقى بلي ان الشكل كيتبدل. دونك الاشكال اللي غادي تهمني دابا هي هاد الشكل هذا اللي على حساب شكل ال، الشكل هذا اللي هي ال مقلوبه، الشكل هذا اللي هي عامل بحال هذا، والشكل هذا اللي فيه هنايا واحد النقطه. هذا غادي نقولوا بان لا ديريكسيون ديالو ماشي هكا في هذا الاتجاه، هذا كنقولوا بان لا ديريكسيون ديالو ماشي في هذا الاتجاه، هذا كنقولوا بان ماشي في لي دو سونس، وهذا غادي نقولوا بان ماشي في لي دو سونس. غير هو شنو كاين زايد واحد لا فيرغول معاه. ملي كنشوازي هاد الشكل هذا كنمشي لهاد لومبلاسمون اللي هو بلون في لا ريغل. ملي كنكليكي عليه كنلقى بانني كنوضع هاديك لا مارك اللي كتشبه هذه اللي موجوده هنايا، كيمكن لي نحركها. الا بغيت نزولها كيمكن لي نكليكي عليها ونهبط لتحت. دونك ملي كتكون عندي شي مارك هنايا اش كنمشي كنعمل باش نزولها، كنمشي كنكليكي عليها وكنهبطها لتحت. في هذه الحاله غادي تزول، ما كتبقاش سور لا ريغل. كيمكن لي نعمل بليزيور. وشنو هو الدور تاع هادو؟ كيتستعملوا بور لا طابيلاسيون. ولا توش طاب عندنا في الكلافي هي هذه كتلقاوها، هي هذه اللي هنايا. دونك ملي كنكون هنايا في لو ديبي وكنمشي كنستعمل لا توش طابيلاسيون، ملي كنكليكي على طابيلاسيون اش كيصرى؟ كنلقى بلي ان الكورسور ديالي مشى الى صوتي لهاد لو ماركور هنايا. ملي كنكليكي على اون طابيلاسيون اون اوتر فوا كنلقى بلي ان مشى نقز لهنايا. ملي كنكليكي على طابيلاسيون كيبقى كيتمشى بواحد لو نومبر اللي هو ديفيني. دونك هادو سو سون دي طابيلاسيون كيعملوا لي ان سو. نورمالمون لي طابيلاسيون سي بحال ان سو، غير هي سي ان سو اللي هو ان بو بلو غون. ملي كنظهر هاد لانفورماسيون تاع لي كاركتير نون امبريمابل كنشوف بلي ان الطابيلاسيون كيعمل عليها واحد الشكل تاع فلاش. دونك هادو كاملين عندي هنايا دي طابيلاسيون il fait un petit saut. alors pour l'espace كيعمل لنا des petits points. دونك عندي ان سو اللي هو ديجا مديفينينو في الوورد. ولا بغيت انا نديفيني لو صوت ديالي انه كينقص من الصفر حتى ل4، كنجي هنايا وكنعمل في 4 كنعمل واحد لا مارك. الا بغيت نعملها في 8 كيمكن لي نجي هنايا وكنعملها في 8. الا بغيت نعملها في 13 كنجي وكنعملها في 13. لا كيسيون كو جو فو دوموند وشنو فعلا عندي هنايا اون طابيلاسيون في 4 او لا. دونك كيمكن لي نمشي هنايا وكنعمل دوبل كليك كنلقى بلي ان فعلا عندي اون طابيلاسيون في 4 وفعلا عندي في 8 وفعلا عندي في 13. Donc ce que j'ai fait, je suis venu sur le marqueur où j'ai fait double clic. La tabulation اللي عندي هي c'est une tabulation gauche هنايا اللي هي في هذا الاتجاه. اش كتعني؟ كتعني بلي ان ملي كنقز تما كاين وكنبدا نكتب ان تكست، لو تكست ديالي كيبدا الحد ديالو هنايا والاتجاه ديالو غادي يمشي من هذا الاتجاه. Je vais supprimer la tabulation diabli. Supprimer تهدي. Je vais changer le marqueur هذا. وغادي نمشي هنايا par exemple sur 7 où je vais faire une tabulation. La tabulation اللي عملتها دابا من هذا الاتجاه. دونك ملي غادي نعمل تاب لا توش تابيلاسيون كنلقى بلي انني ملي كنكتب ان تكست لو تكست ديالي كيمشي vers la gauche
لا ليميت ديالو هي هذه، والاتجاه ديال لو تكست ديالي كيمشي في هذا الاتجاه لان لا طابولاسيون عندها هذا الشكل هذا. دونك ناتوريلمون الا غيرتو لهذاك اللي فيه دو ديريكسيون، نزولو هاد لا طابولاسيون، كنغير الشكل هنايا لدو ديريكسيون وكنمشي جو كليك هنايا بور ديفينير لا طابولاسيون. ملي كنمشي لو بوين تاع لا طابولاسيون كنكتب لو تكست، كنلقى بلي لو تكست ديالي اش كيصرالو، كنلقى بلي لو تكست ديالي الى سونطري، والكتبه كتفرق على لي دو ديريكسيون بواحد الشكل اللي هو متساوي. كان بالامكان ديالي انني كنجي وكنعمل دوبل كليك هنايا، وهنايا كنحدد. دونك هنايا كيمكن لي نحدد لو تيب تاع لا طابولاسيون. هنايا كنحدد باغ اكزومبل 3 لومبلاسمون تاع لا طابولاسيون. اون فوا كنحدد لومبلاسمون و لو تيب، جو دو ديفينير اون طابولاسيون، سينون ما كتنضافش عندي هنايا. دونك جو ديفيني اون طابولاسيون، هاهي لا طابولاسيون هنايا. اوكي، دونك كنلقى بلي هنايا اون طابولاسيون تعملت. غادي جو في شونجي لومبلاسمون ديال هادي. Ce que je vais faire maintenant, je vais voir la troisième option. عندك ما بين طابولاسيون 11 et demi واللي كتسبقها، بغيت نعمل واحد البوين دو سويت. دونك ce que j'ai fait, j'ai sélectionné 11 et demi وغادي نختار هنا لي بوين دو سويت سي اوكان. الا اختاريت هاد لو تيب هذا وعملت ديفينير، كنلقى بلي entre 11 et demi اللي هي هنايا و 3. ملي كنعمل اون طابولاسيون دابا غادي ما تبقاش تعمل لي بيناتهم اسباس، غتعمل لي بيناتهم هاد لي بوين دو سويت. دونك كنعمل طابولاسيون، جيكري ان تكست. هنايا ملي غادي نعمل اون طابولاسيون غادي يعطيني دي بوين دو سويت كي اون ايتي ديفيني هنايا. ملي كنكليك هنا جو فوا بلي لي بوين دو سويت ها هما. Si je change les points de suite définir ok كنلقى بلي لي بوين دو سويت كيتغيروا عندي هنايا. كنمشي كنشوف عندي هنايا سكون نابيل ان تاكي باغ ديفو غادي يكون 1.25. هاد لو تاكي هو نورمالمون الا ما كانوش عندي هاد لي سيني سور لا ريغل، نورمالمون هو لو سو باغ ديفو اللي كيعملو. الا عملت لو سو باغ ديفو هو غادي يكون 3. غادي نمشي نزول هادي نورمالمون. دابا ملي كنمشي غادي نعمل ان سو، كنعمل اون طابولاسيون، كنلقى بلي كينقز لي ديريكتومون 3. دونك هنايا جو بو ديفينير باغ ديفو لو تاكي فين غادي يبقى كينقز. كيبقى لي اخر واحد غادي نشوفوه هو هذا اللي فيه واحد لو بوين. هذاك اللي فيه ان بوين ولا اون فيرغول نورمالمون لمن كيصلح ملي كنكون كنكتب دي شيفر. ملي كنكتب الارقام عندي 1 2 3، الا عملت الفاصله كنلقى بلي كلشي اللي كيتكتب من بعد الفاصله كيجي ادروات، وكلشي اللي كيتكتب قبل الفاصله كيجي اغوش. دونك هذا كنحتاجوه بوغ في لا طابولاسيون ملي كيكونوا عندي دي نومبر ماشي دي تكست.